Hi بنات، شو الأخبار؟ فيديو اليوم عن جديد أقراط الأذن لهاي السنة. صار الوقت لنبدأ الفيديو، بس بعد ال intro. بنات، رح نشوف بهذا الفيديو جديد أقراط الأذن لهاي السنة، ورح نكتشف مع بعض أحدث موديلات أقراط الأذن للبنات. أقراط رائعة، خفيفة وراقية، مشان هيك بتمنى تحضروا الفيديو للآخر. إذا كنتم مستمتعين بالفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. اكتبوا لي بال comments شو أكثر واحد حبيتوا. أشوفكم بالفيديو الجاي. كتير بحبكم.